السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد ممدوح، وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم وعلينا إن شاء الله. والنهاردة بنشرح لكم مسدس إيكول أراس. هو مسدس من مسدسات ماركة إيكول، الماركة الكويسة جدا اللي شكاويها قليلة، واللي من المسدسات اللي بتنزل مصر هنا أصلية عن طريق المطارات، ما بتخشش تهريب أو حاجة زي كده. المسدس ده من ضمن المسدسات القوية جدا، اللي شبه المسدس الحي البراونينج. حلو. هنعمل لكم حالا فتح العلبة بتاعته. العلبة بتاعته بتيجي بالمنظر ده كده بالظبط. حلو. الكرتونة دي بيكون عليها، بص كده الكرتونة دي كده بيكون عليها، ثانية واحدة، عليها السيريال بتاعه، وعليها اللون بتاعه، وعليها السيريال اللي موجود على المسدس من جوه، حتى يعني زيه زي المسدس الحي بالظبط، بيتعامل زيه زي المسدس الحي بالظبط عندهم في المصنع. من الماركات النضيفة جدا. بس هو في حاجة ظاهرة هنا في مصر، ان هو بينزل هنا لون اسود بس، اللي هو اللون ده، واللون الفضي بس. فاحنا حاليا هنفتح علبة اللون الاسود. دي العلبة بتاعته زي ما طبعا ما شرحنا. بصوا كده يا جماعة السيريال ده، عشان السيريال ده اللي هنخش حالا جوه نلاقيه. طيب، العلبة بتاعته عشان برضه تبقى عارف ان دي علبته، ده بالمنظر ده كده، عليها اسم المسدس. تمام. ده الاسم الماركة بتاعته. طبعا ده الكارت بتاعنا، لازم بقى المسدس وكده عشان بتاعنا وكده يعني. ودي بالظبط كده الايه، المسدس من جوه. طيب، المسدس ده من المسدسات القليله جدا اللي بينزل بالكتالوج بتاعه. ده الكتالوج. حلو. طبعا لو حد منكم بقى يقرا انجلش، هو موجود عليه المواصفات بتاعته كلها اهو، حتى وزنه. تمام. العيار، الطول، الطول بالعرض، الارتفاع، بالوزن. يعني بيقول لك الوزن ده وزنه من غير اي حاجه، طب وزنه بكذا، طيب بيشيل كام طلقه. يعني بص هتلاقي، لا هتلاقي كل حاجه موضحه. تمام. طيب، حلو كده، حلو جدا. طيب، وبيجي معاه الحته دي. ايه الحته دي؟ دي في ناس تقول لي عليها كاتم صوت. دي مش كاتم صوت. يعني دي مش كاتم صوت خالص، ولا في حد هيجيب مسدس صوت يجيب له كاتم صوت. طب استفدنا ايه يعني؟ كده انت جايب مسدس بيضرب، يعني مش عارف. في ناس تقول لي انا عايز كاتم الصوت بتاع مسدس الصوت. يا باشا مفيش حاجه اسمها كاتم صوت. دي بتركب كده في بوز المسدس من هنا بالظبط كده، ويركب فيها الالعاب الناريه، زي خرطوش البلح، الحاجات زي كده، بتبقى حاجات كده ايه، بسيطه خالص. تمام. ومش يعني ذو اثر جامد، ده بتبقى حاجات بسيطه يعني، دوك بتعمل اشكال كده في الهواء وخلاص. حلو. الليبل بتاعته ده الكواليتي تشيك بتاعته، هي العلامه الصفرا دي. حلو. جالك من غير المنظر ده يا معلم، يبقى المسدس ده مفتوح واتلعب بيه واتعمل فيه 3000 حاجة وجالك. جالك بالمنظر ده، يبقى المسدس ده زي الفل. طيب، ايه الماركة بتاعته؟ الماركة بتاعته اسمها ايكول. حلو. اراس ماجنم. طيب، دي من الماركات القوية جدا، السهلة في التعامل وخفيفة. يعني ده غير الايكول ديكل بقى، لا ده حاجة تانية خالص. ده بسيط وسهل وخفيف جدا، وتعامله حلو، وماسورته طبته جوه، طبته داخلي، فالطبة مش هتبان ان هو صوت، ودي احلى حاجة فيه يعني، دي من ضمن الحاجات المميزات اللي فيه. حلو. طيب، العيار بتاعه كام؟ العيار بتاعه 9 مللي، ما بينزلش منه 8 مللي. الامان بتاعه تحت، ده امانه. وشاكوشه شبه السج بالظبط. يعني الشاكوش بتاعه لما بيجي ينزل بينزل على ضربتين. انت لما يجي بص يرفع، احنا فين الامان، فاحنا هننزل الامان
بص تلاقي رفع. بص تريك، ايوه التركايه دي تريكات السيج ساور بالظبط. هي بتعمل نفس التركايه دي قبل ما تضرب، بتاخد امان شاكوش. طيب الخزنه بتاعته كام؟ الخزنه بتاعته 16 طلقه، ومن حاجات 9 مللي. هو تركي، تركي وايكول من الماركات التركيه القويه جدا، يعني شيك، حلو، اداء محترم. بس ما بيتفتحش زي اي مسدس، ده فتحه مختلف خالص، وده في عموم اللي بيفتحوا متخصصين. يعني ما تفكرش انت واخده وتفتحه زي اي مسدس، هيبوظ منك، واحتمال الكوبري كله يبوظ، يبقى كده مبروك عليك لبسته. طيب ده بالنسبة له بينزل منه لونين، اللون الفضي واللون الاسود، بس ما بينزلش منه اي حاجة تانية. خزنته 16 طلقة، ما بيضربش الا طلق ذهبي بس. فضي لا، فضي هتضربه عليه المسدس هيبوظ ومش هينفع معاك بوقت 3 تعريفة بعد كده. يبقى ايه الصح؟ الصح ان احنا نضرب عليه ذهبي بس. الذهبي غالية النهاردة بس تعايش معاك المسدس احسن ما تضربه في فضي. هيضرب منك علبتين طلق، 3 علب طلق، وان شاء الله مش هتشوف مسدس تاني، وهتلاقي جاي فيه كل عيوب الدنيا. ما ده عيب، انه ما بيضربش الا ذهبي، فهيكلفك فلوس اكتر. فخلي بالك جدا من الموضوع ده وانت بتشتريه. ده مسدس نظيف بيضرب طلق ذهبي بس مش فضي. يعني كده بالظبط كأنك معاك، وهو سعره قليل كمان، كأنك معاك فات بس بتحط لها بنزين 95. انت متخيل؟ طيب الشكل زي ما احنا قلنا لكم شبه البراونينج. هو مشكلته الوحيده ان هو لو انت حطيت صبعك عليه كده بيبصم على طول، كده يبصم على طول. دي ازمه بنت لذينه فيه، بس هو من الحاجات الحلوه يعني. طيب طبعا احنا شرحنا الامان، شرحنا الشكل، وشرحنا الخزنه بتاعته، وشرحنا الشاكوش. يبقى احنا كده مش فاضل لنا اي حاجه. طيب بالنسبه للناس، ده بيضرب بلي او بيتفتح؟ لا، ده خامته خفيفه جدا، شكله حلو قوي، بس في نفس الوقت ما بيضربش حاجه زي لها زي بيلي زي الكلام ده كله. مش اللي يستحمل، مش اللي يقدر يشيل حاجه زي كده. ده مسدس شياكه، مسدس وجاهه، مسدس يأدي معاك، مسدس ليك. يعني مش بتاع شركات امن وحراسه والكلام ده كله، لا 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 لا، ده يبوظ منهم بسرعه، لان دول عايزين حاجه بتفحت. طيب ده من مسدسات الصوت اللي تشيلها وانت مبسوط، بس طلقه غالي، حالته غالية، التكنولوجيا بتاعته قديمة، ده مش جديد خالص. يعني ده مش الحاجة الجديدة اللي هتشيلها ونانو بقى وبتاع وحركاته والكلام ده كله، لا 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 لا, لا. طيب. انا لو عايز اشتريه ودلوقتي عاجبني، طب بيعمل تمنه كام؟ بيعمل تمنه من اول 1800 ل 2000 جنيه. طب انا عاجبني وعايز اطلبه، هتلاقي رقم عندك على الديسكريبشن موجود، هتلاقي رقم على الشاشة. ولو انت عايز تشتريه اونلاين ممكن تخش على الموقع بتاعنا، هتلاقي موجود اللينك بتاعه برضه في الديسكريبشن. هتلاقي موجود الايكول اراس، من الحاجات اللي انت هتاخدها توصلك لحد باب البيت. ده لو انت شاري من الموقع. لو انت شاري بقى من الشحن بيبقى الموضوع مختلف شويتين. اه بص يا باشا، عليها ضمان 3 شهور عندنا، حلو، ضد عيوب الصناعة، متستخدمش عليه طلق ذهب فضي، طلق ذهبي بس، حلو. بتاخده وانت مستريح قوي، بيجي لك بالفرشة بالزيت، ومعاه جراب جنب، ومعاه طلقتين تجربة، ومعاه الفاتورة بتاعته. ده من ضمن الحاجات اللي انا بحب اتعامل عليها. طيب ده حاجة كويسة جدا لو انت بتفكر تشتريه. طيب ده بالنسبة لنا. في ناس تقول لك لا ما بحبش المسدس ده، ما بحبش الحاجة الخفيفة. برضو براحتك، كلها أذواق، محدش هيقول لك انت عايز تعمل ايه وما تعملش ايه، دي أذواق ليك. اللي عايزه هطلبه وبس وشكرا. ومعاكم محمد ممدوح من محل تستعمل الأسلحة. ولو احتجتوا أي حاجة أو أي طلبات ليكوا قولوا لنا تحت في الأسئلة، اسألونا، قولوا لنا، احنا معاكم في أي حاجة، مش هنتأخر عليكم في السؤال، مش هنتأخر عليكم في الإجابات. حد عايزنا نشرح له مسدس بعينه يقول لنا عليه، بس مش بس يجيب لنا مسدس موجود. يعني مش يجيب لنا مسدس مش موجود ويقول لنا انا عايزك تشرح لي ده، لا، ما يعني انا مش خارق قوي كده يعني. طيب الفيديو الجاي ان شاء الله هيتعمل مقارنة ما بين الايكول ديكل والايكول اراس، علشان نعرف انهي الاحسن وايه اللي يناسب انهي اكتر. ده لو انت بتفكر تشتري حاجة من الاتنين وبتقارن هما الاتنين، هنقارن لك ما بينهم.
وهنقول لكل واحد وجه المقارنة وايه الحلو اللي فيه وايه الوحش اللي فيه، وكله هيشوف الحاجة اللي تناسبه ان شاء الله. تمام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.